اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مرحبا بكم يا البنات في فيديو جديد ووصفة جديدة. هذا الفيديو هارب من رمضان، هارب من رمضان. صورت لكم في رمضان وما كما نقول لكم ما جاتنيش فرصة باش نهبط لكم. كي لقيتو عندي قلت والله هبطت لهم، ممكن يستفادوا منه، والله يحبوا يديروا هذا الشريبه والله هذا الطبق ويلقاوه. وصفتي لنهار اليوم شوربة الغرب، الشوربة الوهرانيه، نديرها لكم على طريقتي. نتوكلوا على بركة الله ونبداو في الوصفة تاعنا ونقولوا بسم الله. كما راكم تشوفوا هنايا راني الوصفة درتها في القدرة. جبت القدرة تاعي درت فيه ملعقة نتاع سمن، ودرت معاها 2 ملاعق نتاع زيت، ودرت معاهم حبه تاع بصل كبيرة، ودرت معاهم حبه تاع فلفل بارد كبيرة، ودرت معاهم 4 حبات نتاع زرونديه يكونوا صغار، الا كانوا كبار ديري 2 برك. كما راكم تشوفوا ان حاولت اني نقطعهم دوائر، خاطر راهم رايحين يترحاو معناها ما يبقاوش. درت معاهم حبه تاع طماطيش تكون كبيرة مقطعه 4 ولا مقطعه على 4، ودرت معاهم قرن تاع فلفل حار وسنينه نتاع ثوم، درت معاهم ملعقة نتاع طماطم مصبره وملعقه نتاع طماطم مخدومة في الدار. الا كان ما عندكش هذيك الطماطم مخدومة في الدار، طماطم مصبره عمري مقرف كبير. درت معاهم هاد التوابل اللي راني راح نكتبهم لكم على سطح الشاشة. راكم قاعدين تستقربوا من نجمه الارض في نتاع الحلو نديروها في الشوربة. هذه الشوربة يا البنات كي ديري لها النجمة هذيك يا ودي تعطي لها واحد البنه تهبل تهبل. كيما راكم تشوفوا قلت لكم راني درت كلش بارد في بارد. كيما راكم تشوفوا هنايا الحريره الوهرانيه هذه اللي يتميز فيها انه تقطعي كلش عشوائي وما تقلي ما والو، فهمتوا؟ هنا راني سبقت لكم شوية بالاحداث. راني درت اللحم على حسب الحاجة، تحبي ديري اللحم، تحبي ديري دجاج، تحبي ديريها بحبه جامبو. انا يا البنات والله ساعات راني نديرها بحبه جامبو في الفطر كيما هاكو بنينه عسل. وان شاء الله مع الايام راني نصورها لكم، نديرها لكم بالتشيشه نتاع الشعير ولا تاع الفريك، ونديرها لكم بحبه تاع جامبو وشوفوا كيفاش تجي بنينه عسل. اللي ذوقها عندي كامل تعجبو. كما راكم تشوفوا هنايا قلت لكم راني درت حبه تاع بصل كبيرة وصحيحه، وهنا راني نمرق بالماء سخون. مرقي على حسب كيما نقول لك حتى انت تغطى لك الخضرة هذه كامل وتعرفي الماء نتاعها ما يخصهاش، فهمتوا؟ نخلط كامل هذيك المكونات، نخلي عليهم حتى يطبخوا ونقص النار ونخليها طيب على مهلها. هنايا بعد ما طابت لي وعرفت كيف نعرفها بلي طابت، نعرفها غير من اللحم بركي، فهمتوا؟ بعد ما طابت كامل نجيب الصفايه ولا الشبكة تاعي اللي رانا نستعملو فيها في الكوزينة. كيما عندي انا هذه البسينه الكري نصفي فيها كامل هذيك الخضرة، ونح la sauce تحتانيه تكون لي صافية، فهمتوني؟ هذيك la sauce تحتانيه نرجعها للقدرة، والقريضات تاع اللحم كامل نحم ونرجعهم ثاني للقدرة، ومن بعدها نح الربيطه هذيك تاع الحشاوش ونرحي كامل هذيك الخضرة تاعي، نرحيها في ال hachoir. حاولي انك ما ترحيش بال bras mixeur، ارحيها في ال hachoir احسن. ولا الا كانت عندك رحيوه تاع الخضرة التقليدية تاع بكري هذيك ديريها. نرحي قلت لكم الخضيره تاعي كامل ونزيد نرجعها للقدرة، ونزيد عليها تقريبا لتر نتاع ماء، ونخلي على الحريره تاعي تطبخ. بعد ما تطبخ نديروا لها اللي نربطوها بها، هما راهم يديروا الفرينة ويديروا، وانا راني درتها لكم ثاني نفس الطريقة. جيبي طاس تاع bras mixeur درت فيه كاس تاع ماء، ودرت فيه ملعقة مملوءة نتاع فرينه، ودرت فيه التوابل اللي راني راح نكتبها لكم على سطح الشاشة، وديري معاه ملعقة تاع خل. يا البنات يعطي لها واحد البنه، واحد البنه الخل ما نحكي لكمش. وزدت مع الشوربة تاعي لحت حفينة تاع حمص، الحمص تاعي راه طايب، وزدت معاهم نص كاس نتاع شوربة شعيريه، فهمتوا؟ الشوربة هذيك الرقيقة اللي كيما نقول حنا شبه السباغيتي هذيك الشعيريه هذيك، درت نص كاس. والشوربه الشعيريه هذه ميزة تاعها ثم الطيب، معناها وهي تطبخ كيما هاك، و surtout قدره مش كيكوطه. قادرة تلوحي الشربه وطفي، فهمتيني؟ خاطر اصلا راكي دايرة الخضرة وزدتي الملعقه تاع الفرينة هاك التالية اللي ربطنا بها، والشربه ثاني راها تخثر، ما تكثريش برك على حسب. انا القدرة هذه راح عندي فيها 3 رواتر، راني درت اقل من نص كاس كيما راكم شفتوا، وخلطت مليح مليح ومن بعدها طفيت. تخيلوا البنات هنايا راني مطفيه، كون نقول لكم هنا راني مطفيه النار، وشوفوا القدرة كيفاش راها شاده السخانه وكيفاش راها تطبخ. هنايا بعد ما طابت لي الشريبه تاعي وعقدت لي مليح مليح، جيت نقدمها لكم. لحت فيها قرن تاع فلفل، ولحت فيها كميشه تاع حشاوش، وبديت نقدم فيه. هذه الشوربة دماعها كما نقولوا حنايا الكروية، عازرينها كاع الكروية. ديري الكروية تجيك هذه الشوربة تهبل تهبل، ما ديريش كروية تجي زينة لاباس به، بصح هي عازرينها كاع الكروية. اصلا شوربة الغرب يموتوا على الكروية ويموتوا يعقدوا الشوربة بالفرينه. انا هذه الشوربة راني مانيش ندير فيها طول، بصح كي نديرها يموتوا عليها، واللي نمدلو الوصفة ويديرها راهم عارفين رواحهم، اللي نمدلو الوصفة ويديرها راه ثاني تعجبو. جربوها وما تندموش. الشوربة هذه دائما يوالم معها المعقوده الوهرانيه، راني درتها وراح نحطها لكم في وصفه خلاف. راني قادرة باش نحطهم لكم كامل في فيديو، بصح نقول كون تحتاجوهم كل وحده تلقاوها في فيديو وحدها احسن، فهمتوا؟ شوفوا درتها في قريفيه وقدمتها. دائما نقول لكم التقديم تاعي راه بسيط. وهنايا وصلت لنهاية الفيديو، نتمنى وصفتي لنهار اليوم تعجبكم، ونقول لكم الى الملتقى احبتي في الله.